خلال ساعات متأخرة من الليل يتجول هذان الشابان باستخدام سيارة قديمة لا للنزهة وإنما لجمع قارورات بلاستيكية تترامى على الشواطئ، ليكون بذلك عملهما الذي يسترزقان منها. نبدو على المعشية على جوه 5 وجو هنايا، راني جايب انا وصاحبي ونجو plage نجو الاولى بلاج سياسل، عاود نجو هنا بلاج تيركا، ومن بعد رانا نقو هنا في القرعة النفايات اللي رموهم الاخر الانسان هنايا، نقو حنا من موراه، ومن بعد حنا رانا مستفادين ولا السياحة راه مستفادة هاني. قناعة وإرادة لكسب الرزق الحلال رغم المتاعب والمخاطر هو ما يتحلى به بودر وعلي. الخبزة حلالية، الخبزة هذه كل ما نجمهاش، كل ما نجمهاش، كاين اللي يعيفها، كاين اللي يحقرك، كاين اللي بزاف صوالح، والحمد لله. كاين اللي يقول لك عندك راه في les poubelles. راهم ينقوا normal، صابرين الخبزة حلاليه وصابرين عليها normal عادي، يعطيهم الصحة ان شاء الله، وخير يروحوا يخدموا الحرام. هما بدايتهم كنت تسقسيهم تقول لك تروحوا تخدموا حرام، يقول لك لا، رانا نلقطوا قرع وما نلقطوش حرام. ان شاء الله بربي هادو تلاقاو في حاجة ما خير من هذه. مهنة شاقة تخفي من ورائها قصة شابين منحدرين من ولاية عين تيموشنت أراد خدمة البيئة وكسب رزقهما في آن واحد.